لك مرحبا تقبشوني لكل حدا بيحب يدلل حاله أو يدلل ضيوفه، يشوف لي هالفكرة اللي كتير لذيذة. بس هيك اعملوا بالمحرمة عقدة وحطوها بإيد الفنجان وترررا، يا ويلي أنا عالذكاء. شفتوا إياها شو حلوة؟ إن شاء الله تضلوا بألف خير.